حاجة. أنا معايا دلوقتي على السكايب الأستاذ أحمد المشطاوي، المتحدث الإعلامي باسم تحالف دعم الشرعية بجنوب إفريقيا. أستاذ أحمد، مساء الخير يا فندم. أنا الصوت مش وصلني. أستاذ أحمد معلش الصوت ما وصلنيش. عندك مشكلة أنت مش موصل السماعة ممكن؟ أيوه. مرحبا محمد، اهلا بحضرتك واهلا بضيوفنا الكرام ان شاء الله واهلا بالمشاهدين الكرام. اهلا بحضرتك. حضرتك كنا بنتكلم دلوقتي على خبر الاستاذ عبد السلام بسيوني، وانه مواطن جنوب افريقي، وانه كان بيدعو الى دين الله الاسلام في جنوب افريقيا، ثم عاد الى مصر العام الماضي وتم اعتقاله. اخيرا طلع بعد التماسات انه يعني يحضر فرح بنته. هل انت تعاملت مع الاستاذ او الشيخ عبد السلام؟ طبعا انا تقابلت مع الشيخ عبد السلام، والشيخ عبد السلام يعني غني عن التعريف خاصه في جنوب افريقيا. الرجل عاش غالب عمره بفضل الله سبحانه وتعالى يعمل لدين ربنا سبحانه وتعالى. وطبعا لو انا يعني ذكرت لحضرتك السي في بتاع الشيخ عبد السلام بسيوني، يعني انا استحي ان اقول، لا استحي ولكن هذا هو الواقع. يعني وزير اوقاف عبد الفتاح السيسي وهذه الحكومه الانقلابيه لا يخرج من يده ان يحصل على شهاده من هذه الشهادات. وزير اوقاف عبد الفتاح السيسي لا يستطيع ان هو يعمل 1% من اللي عمله 1 في المليون من اللي عمله الشيخ عبد السلام بسيوني في جنوب افريقيا. هذا الرجل الذي اسس اكثر من 17 مركز اسلامي تعمل على تحفيظ القران الكريم، وتعمل ايضا على تاهيل المنتمين للاسلام الجدد للاسلام ان هم يحترفوا. يعني الراجل مش بس بيدعوهم للاسلام وينطقوا الشهاده وخلاص، لا، الراجل بفضل الله سبحانه وتعالى ضمن الانشطه اللي بتقوم بها هذه المراكز الاسلاميه تعلمهم الكمبيوتر وبعض الحرف اللي هم يستطيعوا من خلالهم ان يتكسبوا المعيشه. يعني الراجل بيقوم بعمل يعني اكثر من اعمال وزراء. استاذ احمد، هذا الرجل يعني يقبل يده الكبير والصغير في جنوب افريقيا. استاذ احمد، بما يعرفونه من فضل هذا الرجل. هل فعلا صحيح انه اسلم على يد الشيخ عبد السلام بسيوني عدد كبير من الافارقه؟ طبعا المراكز الاسلاميه التي اسسها الشيخ عبد السلام بسيوني طبعا يقوم عليها عدد كبير من الدعاة. هؤلاء الدعاة بفضل الله سبحانه وتعالى ينتشرون في جميع. الصوت راح تاني. ايوه الصوت راح تاني. الصوت الكاميرا تمام، الصوت بس الصوت. طيب هنعود الاتصال بيك تاني يا استاذ احمد. ده بس نبذه بسيطه من الاستاذ احمد المشطاوي، المتحدث الاعلامي باسم تحالف دعم الشرعيه بجنوب افريقيا. ده غير انه اطلعهم على الدين الاسلامي بشكل كويس. طيب حقيقه انا عايز اقول لك الراجل ده العالم الجليل عبد السلام بسيوني افضل بكتير جدا من علماء تانيين وناس شرفاء افاضل، والاف ماتوا الحقيقه هو زيه زيهم. منهم 2 ماتوا الخميس اللي فات في المعتقلات والسجون الانقلابيه. 2 مدانين جنائيين. يعني خلاص اللي يقول لك كده ولو كانوا مدنيين جنائيين يا اخي مش مشكله، مش فارقه، من حقهم انهم يتعالجوا، مش تحكم عليهم بالاعدام البطيء وتمنع عنهم الادويه. ودي السابقه رقم كذا بقى اللي احنا بندرسها، واحنا بقينا بنعرف نعد اللي بيستشهدوا في المعتقلات، نحسبهم شهداء. من ساعه ما الانقلاب ده محل علينا ما بنعرفش نعد، وهنقول اسماء مين ولا مين ولا مين. بالمناسبة دي بقى افتكرت الحكاية دي، حكاية لما رجع رسول سعد ابن أبي وقاص لعمر بن الخطاب رضي الله عنه، وأخبره بانتصار المسلمين في معركة القادسية. ودي كانت معركة كبيرة جدا زي ما انتوا أكيد يعني انتوا عارفينها مع الفرس. يعني انتصر فيها المسلمين بعد جهاد وتعب شديد جدا، ويعني كان فيها توحيد للصف خلف قيادة واحدة لسيدنا سعد رضي الله عنه. لكن رسول القائد المنتصر يعني راح يعد أسماء الشهداء لسيدنا عمر بن الخطاب أمير المؤمنين، وفي الآخر وهو بيعد الأسماء تعب من كثرتهم يعني رحمهم الله جميعا.
فسيدنا عمر قال لنفسه: ومات عدد كبير يا أمير المؤمنين. الراجل بيقول له: ومات عدد كبير يا أمير المؤمنين لا نعرف أسمائهم. فقال سيدنا عمر بن الخطاب على الفور بيحدث نفسه، قال إيه بقى؟ يعرفهم عمر ما ضرهم لو لم يعرفهم عمر، ما ضرهم لو لم يعرفهم عمر، فالله يعرفهم. وما الفارق؟ وما ضر الشهداء لو لم نذكرهم، والله تعالى يذكرهم في الملأ عنده. واحنا فين بقى من ذلك المقام الرفيع، مقام الشهداء؟ معلش يعني الحكايه دي افتكرتها لما ذكرت الشهداء، نحسبهم شهداء اللي ماتوا في سجون عبد الفتاح السيسي او قضوا في سجون عبد الفتاح السيسي، فافتكرت سيدنا عمر. احنا بنذكر منهم اسماء واسماء تانية بننساها وعددهم كبير. لكن خليني ارجع تاني مع الاستاذ احمد المشطاوي. استاذ احمد معلش كنت الصوت سمع، يعني يا ريت اسمع صوت حضرتك كده. محمد مع حضرتك. 17 مركز انشأهم الدكتور عبد السلام او الاستاذ عبد السلام بسيوني، وال17 مركز دول اسهموا في الدخول عدد كبير من الافارقه الى الاسلام. حضرتك كنت وقفت عند النقطه دي. نعم طبعا حضرتك، والعدد ايضا في ازدياد، يعني ليس 100,000 فقط، العدد اصبح ابعد المايك شويه يا استاذ، ابعد المايك شويه. زي ما قلت لحضرتك من يدخلون في الاسلام يدعون غيرهم ايضا بفضل ما رأوه من حسن معاملة وفضل حتى مستواهم المعيشي تحسن بعد ذلك بسبب الحرف اللي اكتسبوها داخل هذه المراكز الإسلامية. زي ما قلت لحضرتك في فصول لتعليم الكمبيوتر وفصول أيضا لتعليم حرف كالتجارة وبعض المهن الأخرى، اللي هو مش مجرد إنه أسلم ويصبح عالي على الإسلام. أنا سؤالي بقى يصبح أستاذ أحمد، أنا عندي أستاذ أحمد عندي سؤال بعد حضرتك، بعد إذن حضرتك. سؤالي لحضرتك: لما تم القبض عليه وهو مواطن جنوب أفريقي وله أيادي بيضاء كثيرة على كثير من المواطنين الأفارقة، لماذا لم تحتج جنوب أفريقيا على القضاء على القبض على هذا المواطن؟ طبعا احتجت جنوب افريقيا، وحضرتك كان حصل مظاهرة كبيرة في جوهانسبرج، يعني في نفس اليوم اللي كانت فيها القمة الافريقية معقودة اللي تعرض منها عبد الفتاح السيسي، ولم يستطيع ان ياتي الى جنوب افريقيا ويحضر هذه القمة الافريقية لانه يعلم ما قدمت يداه. يعني هو ظلم وطال المصريين داخل مصر وطال المصريين خارج مصر. وكانت مظاهرة كبيرة يعني ونقلها الاعلام ونقلتها القنوات الجديدة. هل جنوب افريقيا السفارة جنوب افريقيا في مصر هل يعني بتوفد محامي عنه يترافع عنه في القضايا، ولا ما عملوش الاجراء ده؟ أنا بصراحة لا أدري هل قامت سفارة جنوب أفريقيا بهذه الخطوة أم لا، لكن كل ما أستطيع أن أقوله نحن كمصريين هن على وطننا وهن على حكومتنا وفعل بنا الأفاعيل، فيعني عذرا إذا هن على غيرنا. معلش بس يعني هو في النهاية يعني أستاذ عبد السلام، أستاذ أحمد قصدي، هو الشيخ عبد السلام مواطن جنوب أفريقي وله أيادي بيضاء وله عمل اجتماعي واضح جدا في جنوب أفريقيا، فلماذا لم يقم المصريين أمثال حضرتك بتحريض أو بدعوة الحكومة الجنوب أفريقية في أنها تتدخل الإفراج عن هذا الرجل حتى لو هي مش عارفة؟ والله حصل بالفعل بعض المحاولات، ولكن يعني قد أقول لم تنجح بعد، لأن طبعا شغل الحكومات كما حضرتك تعلم وشغل السياسة هذا يعني مجاله كبير، لدرجة أن جنوب أفريقيا ذات نفسها كانت ترفض هذا الانقلاب في البداية، ولكن تغير موقف الحكومة الجنوب أفريقية بعد ذلك. لا أدري لضغوط دولية أم لماذا، ولكن كل ما نفعله ما نستطيع أن نفعله الآن إن نعمل ضغط دولي، ضغط خارجي عبر الشاشات وعبر الإعلام كما نتحدث إلى حضراتكم الآن. طيب إذا فقدنا الأمل، إذا أستاذ أحمد إذا فقدنا الأمل في حكومة جنوب أفريقيا، لأن الإمارات ضغطت عليها، ودي معلومة عندي، يعني أنا بقول معلومة مش بقول كلام كده، الإمارات ضغطت عليها. طيب لماذا لم تلجأ الجالية المصرية في جنوب أفريقيا إلى منظمات حقوق الإنسان الجنوب أفريقية؟ برضك لجأنا، يعني احنا لجأنا لعدة منظمات،
والى الان لا زال العمل على قدم وساق، وننشر في حتى في الجرائد ويعني وحتى نشر هاشتاج فري بسيوني، ويعني في تواصل مع كثير من القنوات. ولكن هذه الحكومة يعني لا أدري ماذا أقول، يعني لا تستمع إلا لمن يريد أن يستمعون إليه. يعني أمر الشيخ بسيوني إلى الله، ولكن نحن نفعل ما في وسعنا ونأخذ بالأسباب. ولكن يعني طيب لا تستطيع أن تلوم أقوام، يعني لا تستطيع أن تلوم أقوام سفكوا دماء وحرقوا أحياء. يعني كيف تلومهم على لا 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 فسجون الانقلاب يعني مليئة بالعلماء ومليئة بالمهندسين والدكاترة والبروفيسورات. أستاذ أحمد، كان امبارح عندكم مؤتمر عن مع تحالف دعم الشرعية والمجلس الثوري المصري، أو فقريب يعني كان عندكم المؤتمر ده، مظبوط؟ امبارح؟ نعم كان امبارح، كان عندنا بحضور الدكتور عبد الموجود الدرديري. تمام يا فندم. هل تم طرح قضية الأستاذ أو الشيخ عبد السلام بسيوني فيها؟ لا، هو بصراحة الدكتور عبد الموجود الدرديري يعني هو يعني جاي له طبعا الهدف اللي هو جاي له، خدت بال حضرتك؟ يعني الدكتور عبد الموجود الدرديري لا يتحدث عن واحد من المعتقلين، فالشيخ عبد البسيوني بلا شك رغم انه قامة كبيرة وما الى ذلك، ولكن في 45,000 معتقل. فالدكتور عبد الموجود لما بيجي يتحدث بلا شك بيتحدث عن جميع المعتقلين وجميع الشهداء، لان انت بتضايق يعني معرفش هو يروج له في الخارج. استاذ احمد، انت بتتبنى وجهة نظر الاستاذ الدكتور عبد الموجود الدرديري، خليه هو يقولها، هو يدافع عن نفسه احسن منك. لكن ما هو السر في انه تحالف دعم الشرعية والمجلس الثوري مجتمعين في مؤتمر في جنوب افريقيا اللي تم القبض على مواطن جنوب افريقي اسمه عبد السلام بسيوني، ولم يتم طرح اسم الرجل على هذه الفاعلية؟ ما تقوليش اصله يعني في 45,000. لا انا صحح لك المعلومة، هو في اكتر من 50,000 معتقل، لكن عبد السلام بسيوني مواطن افريقي، مواطن جنوب افريقي. كلام حضرتك صح، وانا كنت اريد ان اتحفظ على هذا الامر، ولكن طالما حضرتك طرحت هذا الموضوع فانا ساذكره. يعني انا كنت اود ان يكون مكاني في هذه المكالمه ابن الشيخ بسيوني ذات نفسه، ولكن يعني ربما هو يعني ما رضيش يخرج خوفا انه يحدث يعني انه ممكن من وراء هذه المكالمه يعني انه ممكن يحصل ضغط على والده وما الى ذلك. ده في المكالمه يعني الامر بصراحه يعني ده في المكالمه يا استاذ معقد شويه، ولكن انا تحدثت بصفتي اعلامي فانا اتحدث عن قضيه الشيخ بسيوني لاني اعلامي، يعني اتحدث الى شاشاتكم والى جميع الشاشات. اما اهله والمقربين منه فلهم الحق في ان يتحفظوا. انا ماليش دعوه باهله يا بيه، انا ما بكلمكش يعني على استاذ احمد. استاذ احمد المشطاوي، استاذ احمد المشطاوي، يا استاذ احمد، انا ماليش علاقه باهله، انا بسال مؤتمر ماليش علاقه باهله، مؤتمر كان فيه تحالف دعم الشرعيه والمجلس الثوري في جنوب افريقيا، وهذه البلد تم اختطاف شخص جنوب افريقي منها اسمه عبد السلام بسيوني. لماذا لم يتم طرح اسمه في الفاعليه؟ ماليش علاقه باهله خالص. لا، احنا حضرتك لم يكن موجود في هو ليس مؤتمر بمعنى الكلمة، ولكن هو كان يعتبر التقاء بالدكتور عبد الموجود الدرديري في الجاليات العربية هنا. المكان العربية لم يكن هنا ضيف غير الدكتور عبد الموجود الدرديري. اما كان عندنا منذ حوالي شهرين كان في عندنا بقى مؤتمر ويحضر فيه بعض الممثلين عن الحزب الحاكم، وطرحت قضية الشيخ بسيوني ووضعنا صور للشيخ بسيوني في داخل المؤتمر وتحدثنا عن الموضوع يعني بكل تفاصيله. كتر خيرك. لكن كان فين المؤتمر بتاع امبارح ده؟ كان فين حته؟ لا هو كان موجود هنا في احد قاعات مدينة كيب تاون، ولكن زي ما قلت لحضرتك لم يكن في عدة ضيوف، هو كان بس بوجود الدكتور. يعني احنا استغلينا وجود الدكتور عبد الموجود الدرديري هنا، فبفضل الله سبحانه وتعالى عقدنا هذا المؤتمر وتقابل مع الجالية
المصريه يعني، حتى لما كان يكون في إيه باللغه المؤتمر؟ كان الانجليزيه بيتكلم لو عن كان إيه؟ موجود حد هنا موجود من المؤتمر جنوب كان أفريقيا، بيتكلم عن إيه؟ كان الدكتور عبد الموجود البربري هيتكلم باللغه الانجليزيه عشان يفهمه، لكن هو بلا شك كان موجود منهم من الجاليه العربيه والمصريه. طيب المؤتمر كان عن فهو إيه؟ كان يعني الموضوع كله كان يعتبر كان شرح ما يحدث على ارض أستاذ مصر أحمد. ومستقبل الثوره المصريه والاستعدادات اللي احنا المفروض تاخدها الثوره في هذه الايام القادمه، استعدادا للتصعيد لثوره ليوم 25 يناير القادم. حضروا قد إيه؟ حضروا كام شخص؟ يعني تقدر توحدك 150 شخص. وكان في أفارقة وعرب وبتاع؟ لا عرب بس. عرب، وكان بيتكلم بإنجليزي؟ الدكتور عبد الموجود كان لكن بيتكلم بيتكلم إنجليزي مع بالعربي. عرب؟ اخوه اغلبهم اخوه مصريين من المناهضين للانقلاب العسكري. طيب أنا على كل حال بشكرك، بس ما تنسوش تذكروا الأفارقة وجنوب إفريقيا ببوسترات بمؤتمرات، حتى لو كان مؤتمر صغير فيه 150 واحد بقضية الشيخ عبد السلام، لأن هذا الرجل أمانة في رقبتكم يعني. طبعا استاذ، انا اتمنى ان حضرتك تتابع دائما والله أنا مؤتمراتنا معاك أتابع. وتتابع مظاهراتنا اللي احنا قمنا بها، ويمكن لو حضرتك رجعت للارشيف هتلاقي ان بفضل الله سبحانه وتعالى احنا قمنا بعده فعاليات وعده مؤتمرات وعده مظاهرات، ولم ننسى شيخنا الجليل الشيخ عبد السلام بسيوني، يعني فك الله اسره وجميع المأسورين في سجون الانقلاب العسكري. الأستاذ أحمد المشطاوي المتحدث الإعلامي باسم اتحاد ودعم الشرعية بجنوب أفريقيا، بشكر حضرتك جدا. طيب بمناسبة الراجل المحترم الطيب ده عبد السلام بسيوني، خلونا